قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بعثت أنا والساعة كهاتين، وأشار بالسبابة والوسطى. الحديث صحيح عند الإمام البخاري. قال النبي صلى الله عليه وسلم: عذبت امرأة في هرة لم تطعمها ولم تسقيها ولم تتركها تأكل من خشاش الأرض. صحيح مسلم. قال رجل: يا رسول الله، أي الذنب أكبر عند الله؟ قال: أن تدعو لله ندا وهو خلقك. قال: ثم أي؟ قال: أن تقتل ولدك مخافة أن يطعم معك. قال: ثم أي؟ قال: أن تزني بحليل جارك. فأنزل الله عز وجل هذه الآية. الحديث في سورة حديث عند الإمام مسلم. وقال صلى الله عليه وسلم: لو أن قطرة من الزقوم قطرت في دار الدنيا لأفسدت على أهل الدنيا معايشهم، فكيف بمن تكون طعامه؟ الحديث للأمانة ضعفه الإمام الألباني في السلسلة الضعيفة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما نسمة المؤمن طائر يلعق في شجر الجنة حتى يرجع إلى جسده يوم يبعث. صحيح ابن ماجه. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أتدرون ما الكوثر؟ فقلنا: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه نهر وعدني ربي عز وجل عليه خيرا كثير، هو حوض طرد الأمم، يعني بترد عليه يوم القيامة، آنيته عدد النجوم. صحيح مسلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الماهر بالقرآن مع السفر الكرام البرر، والذي يقرأ ويتتعتع فيه وهو عليه شق له أجرين. صحيح الجامع. قال النبي صلى الله عليه وسلم: عجبا للمؤمن لا يقضي الله له شيئا إلا كان خيرا له. الحديث في السلسلة الصحيحة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: يا عائشة، إن الله خلق للجنة أهلا خلقهم لها وهم في أصلاب آبائهم، وخلق للنار أهلا خلقهم لها وهم في أصلاب آبائهم. صحيح مسلم. قال أحد الصحابة: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يأمر في من زنى ولم يحصن جلد 100 وتغريب عام. صحيح البخاري. لم يحصن يعني لم يتزوج، اسمه أعزب يعني. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تجعلوا قبر عيد ولا تجعلوا بيوتكم قبورا، وصلوا علي وسلموا حيثما كنتم فسيبلغني سلامكم وصلاتكم. الحديث عند الإمام الألباني. أتى النبي صلى الله عليه وسلم بسكران فأمر بضربه، فمنا من يضربه بيده ومنا من يضربه بنعله ومنا من يضربه بثوبه. فلما انصرف قال رجل: ما له أخذاه الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تكونوا عون الشيطان على أخيكم. صحيح البخاري. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من عبد قال لا إله إلا الله ثم مات على ذلك إلا دخل الجنة. قلت: وإن زنى وإن سرق؟ قال: وإن زنى وإن سرق. قلت: وإن زنى وإن سرق؟ قال: وإن زنى وإن سرق. قلت: وإن زنى وإن سرق؟ قال: وإن زنى وإن سرق، على رغم أنف أبي ذر. وكان أبو ذر إذا حدث هذا يقول: على رغم أنف أبي ذر. الحديث رواه الإمام البخاري. قال النبي صلى الله عليه وسلم: بينما أنا نائم رأيت الناس يعرضون علي وعليهم قميص منه ما يبلغ الثدي ومنه ما دون ذلك، وعرض علي عمر بن الخطاب وعليه قميص يجر. قالوا: فيما أولت ذلك يا رسول الله؟ قال: الدين. صحيح البخاري. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى يقتتل فئتين فيكون بينهم مقتلة عظيمة دعواهم واحدة، ولا تقوم الساعة حتى يبعث دجالون كذابون